سيدة، سامحينا يا سيدة، أنا مستعد نعملوا أي حاجة عشان نخرجوكي من هنا، بس سايق عليك النبي، سامحينا يا سيدة. لو عاوزني نسامحوك يا عبد الراضي ردلي لحمي اللي خدته تاني، ولو رديتلي لحمي اللي خدته من جنبي قبل فلوسي والغدر اللي غدرتهولي وتسببت في رميتي هنا وحرماني من ولادي، ساعتها نبقى نسامحوك يا عبد الراضي.